الو. مستر هولمز. هولمز منو؟ ها اني. تفضلي. فدوة لعينك تعال، صارت عندنا جريمة. جريمة قتل؟ حاليا ما اقدر لان معزوم على جريمة. لا تعال الله يخليك، فدوة لعينك تعال الله يخليك. ماشي، بس اذا درابين وطسات ترى ما اطب جوا. لا احنا على الشارع، لا تخاف، لا شقق يعني، لا تخاف. شقق؟ حلو، بس اهم شيء المجرم انهزم؟ كلش حلو، مسافة الطريق ان شاء الله. العنوان ايش قد؟ سجل يمك. حلو، مع السلامة. عجبها هاي، حلوة وحمرة لو بيضة وفطيرة. انتظرونا في شهر رمضان وبرنامج عالسكين.